بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما علمناه الشعر وما ينبغي له. الله أكبر. الله. إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. الله ما شاء الله. لينذر من كان حيا. الله أكبر. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. الله ما شاء الله. وما علمناه الشعر وما ينبغي له. إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. الله أكبر. الله سبحان الله. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. الله أكبر. الله أكبر. حياك الله. أولم يروا أنا خلقناهم مما عملت أيدينا أنعاما. الله ما شاء الله. حياك الله. بارك الله. أولم يروا أنا خلقناهم مما عملت أيدينا أنعاما. الله أنعاما فهم لها
يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب. الله أكبر. زينت ولينت يا الأستاذ، ما شاء الله. أفلا يشكرون أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. الله أكبر. سبحان الله. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم. ما شاء الله. إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. الله أكبر. إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. الله أكبر. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة الله. وهو بكل خلق عليم. قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها
شاء الله. وهو بكل خلق عليم. ما شاء الله. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. الله ما شاء الله، بارك الله، حياك الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. ما شاء الله. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. ما شاء الله. قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. الله أكبر، تكبير ما شاء الله. وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر. الله قادر ما شاء الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. بلى الله أكبر. بلى وهو الخلاق العليم. الله تكبير، سبحان الله، لينت وزينت ما شاء الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم.
شاء الله. بلى وهو الخلاق العليم. ما شاء الله. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان الله، بارك الله فيكم. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أعطيناك الكوثر. الله أكبر، ما شاء الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. ما شاء الله، جزاك الله شكرا جزيلا.